حبوا يقنعوك باللي كي تعجبك طفله انت مكبوت، حبوا يخرجونا المجتمع كاع 106. انا كي نشوفك في الجامعة قاعد مع البنات ونمس la température تاعك نصيبها مازال 37 توسوس لك، يا لازم تحس انت راجل. المكبوت هو اللي ما عندوش مشاعر اتجاه الطفلة، المكبوت هو اللي ما يحش، ماشي اللي يحس. ami proche، صاحبتي، حبيبتي، يا خو واش راك دير منك sérieux؟ غير تكاكا وجري على روحك، انت ذكر راجل. زين لكم حب الشهوات من النساء، ما يغلطوكش. لازم تكون ولا ما تبليتهاش خاطر تخاف ربي، ولا ما شفت فيها parce que امرك ربي، ولا ما خرجت معاها باش ما تعصيش ربي. تخمم هكذا، ما تبعش ال féministe. انت راجل، ما تكونش مكبوت، كون تخاف ربي. شو؟ في الكعبة بعد، حتى الكعبة، أنا حتى في الكعبة في واحد نقرني في الكعبة وأنا قاعدة أطوف، طي لقيت صبعه في طيزي. طيب أنا في الكعبة، أنا في الكعبة، عشان كذي عرفت إنه لازم أفكر بعد أنا ليش جاية هني. يعني كل شيء صرت أفكر فيه، كل شيء. شو؟